السلام عليكم، كيفكم؟ كيف صحتكم؟ ان شاء الله بخير. طبعا لاصدقائي بكل المدن، لكل حدا بشوف هالفيديو، ميت اهلا وسهلا فيكم. طبعا اليوم كنت طالعه مشوار انا وابني، وهلا راجعين على البيت، صرنا يومين تاركين البيت. حبينا نصور لكم هالمنظر هون بألمانيا، نورجيكم شوارع ألمانيا لكل وحدة حابة تشوف ألمانيا. شوفوا المناظر. طبعا صرنا هلا يعني عم نمشي 3 ساعات بالطريق، وطريقنا ساعتين. يا ريتني اقدر اصور لكم الطريق كله، يعني نحن اللي بنصور اللي بنقدر نصوره يعني. كتير مشتاقة لكم، وصار لي زمان ما نشرت فيديوهات على اليوتيوب. بتمنى منكم انكم تعملوا لي متابعة واشتراك، وميت اهلا وسهلا فيكم. معاكم اختكم ام يوسف من مدينة المانيا. يلا تعالوا معنا نمشي، يعني تعيشوا معنا الأجواء الحلوة طبعا اللي نحن عم نعيشها، حبيت أشارككم فيها. طبعا هذا الفيديو جديد، هذا الجوال جديد، حبيت اني اصور فيه واشوف التصوير فيه اذا حلو. يا ريت تقولوا لي ان التصوير هذا يعني تصوير حلو، واذا بعجبكم كمان قولوا لي، اذا في شيء اي ملاحظة كمان قولوا لي علشان تاني مرة اعدل واعرف اضبط الفيديوهات اكثر. كنت كتير كتير مبسوطة بهالزيارة، يعني أنا وابني كتير انبسطنا وعشنا أحلى أيام عمرنا هاليومين هدولا، وفرحتنا ما عطيناها لحدا. إن شاء الله بنتمنى لكم كلكم تفرحوا مثلنا. يا ريت احسن اشغل موسيقى، بس الموسيقى بيقولوا عليها حظر. بس شوفوا تصوير ظالم المكان، وحاطين شجر على الداير، ولكن بدي اورجيكم السهول والجبال، يعني منظر الجبال عن جد خيال، خيال علمي عن جد، راحة نفسية. بس تشوفوا الخضار ترتاح نفسيتكم، تشوفوا طلعوا احلى المناظر. بس التصوير حتى مشكلة انه زارعين شجر على الداير. عم اقول لهم تعالوا نسرق عرانيس. هون ممنوع نمد ايدنا على الخضرة طبعا، بس بمزح معكم، يعني مو معقولة نقعد ناخذ شغلات مو قلنا. إيه. بس والله شي طيب العرانيس، مين بحب العرانيس؟ انا بحبها كتير كتير، بحب اجيب واشويها شوي، ما بحب يعني بحبها سلق، بس الشوي اكثر اطيب، له طعمه غير يعني، وريحة الشوي بس تطلع. ضيقت خلقي السيارة، نفوت فيها، شو رايكم؟ طبعا ما تضحكوا على سيارتنا وسخة، بس يلا يعني بعدنا اليوم استلمناها. من الشتاء، لانه في صار شتاء على الطريق وهيك جلغم البلور. واهلا وسهلا فيكم كلكم. يلا عرفوني انتم حضرتكم من وين. انا معاكم اختكم ام يوسف من زاكي ريف دمشق، وانتم حضرتكم من وين؟ من وين بلادكم؟ من يعني من اي دولة حضرتكم؟ انا الي الشرف بمعرفتكم، الي الشرف بكل وحدة بتفوت لاي اليوتيوب عندي وبتعمل متابعة. انا بحبكم لله. انا شوفوا يعني والله مو للغاية اني انا عاملة فيديو، يعني مو لغاية انه بس هاي مشان ارباح او شيء. انا اول شيء بكسب محبة الناس، بكسب محبتكم وهيك يعني، وما بعرف شو بدي اقول لكم. المهم انتوا تتفرجوا معي، انبسطوا بهالمناظر الحلوة وخلص، ما في داعي انا احكي يعني. الصورة هي لحالها بتعبر وبتشرح على المكان اللي نحن فيه. طبعا المانيا كلها هيك، كلها يعني وين ما بتروح تلاقوا شجر. طبعا هلا نحن عم ندور على مطعم ماكدونالدز، بس ما ملاقين على طريقنا يعني، نستنى. بعت له حمش وغالي. هون في استراحة فتنا عليها، الوحدة لحالها القطعة ب9 يورو، يا حرام. 9 يورو بجيب فيها وجبتين. أنا بالنسبة لإلي أنا ماني بخيلة، بس يعني اقتصادية. لا بمزح معكم، بس مشان حرام يعني هيك ما بتشبع يعني. نعم يا ماما. طبعا الدنيا هلا مرة بتشتي، مرة بتغيم، مرة مرة. وخايفة يوقع جوالي كمان تكمل معاي الشغلة. اللهم صل على سيدنا محمد. خايفة يوقع جوالي وانا عم اصور كمان. حابة هو التصوير من برات الشاشة، من برات البلور احلى بيطلع. الاتجاه نحو اليمين. انا طبعا الفيديو هذا ما راح ادبلجه، راح بخليه مثل ما هو، باخطائه بعثراته. انا هيك ما بحب، يعني بحب يكون عفوية، بحب احكي بعفويتي، ما في داعي اتصنع او اي اشي. ويا ريت عنا موسيقى احط، نحط اغاني المانية. هلا بعدنا نحن ساعتين، ساعتين و20 دقيقة بنوصل على بيتنا، يعني بنضل ساعتين ونص نحن نمشي، ساعتين هو الطريق كله 5 دقائق، 5 ساعات يعني تقريبا الطريق. هلا بناخدكم معنا على الاوتوبان كمان. على بعد 600 متر عند الدوار عليك الاتجاه نحو المخرج الثاني. رح خلي هالفيديو 10 دقايق مدته وبفصله، برجع بنصور لكم بمكان تاني، يعني بكل بلد بنرجع بنعمل فيديو تاني. اللي بيحب هيك نوع من الفيديوهات يا ريت يقول لنا مشان نضل على طول نصور له يعني. بتعرفوا داق خلي من السيارة. بس هون ما بنقدر ندوب، ممنوع ندوب، لا يعني ممنوع حدا يدوب طالما في هذا الخط بالنص، هذا الخط بالسيارة ممنوع ندوب لها يعني. والشوارع هون ضيقة كتير كتير صغيرة. هلا هون فينا ندوبل بهيك، بهاي إذا في خطوط متقطعة فينا ندوبل، بس الطرقات كتير ضيقة وكلها عوجات وهيك، بخاف الواحد يعمل حادث. والله امبارح نحن رايحين، اول امبارح نحن رايحين كان في حادث يا لطيف ما اطوله، يعني ضلينا فترة طويلة بالشارع عم نمشي شوي شوي على الاوتوبان، يعني بخوف السفر. انا اول مرة بطلع، يعني صار لي هون 8 سنين بالمانيا، أول مرة بطلع مشوار بعيد برات منطقتي، يعني بمشي هال5 ساعات يعني سواقة. طبعا مو أنا الشوفير بس إنه كتر خيرهم يعني الجماعة تبرعونا ياخذونا مشوار. اشتهيناكم بهالمشوار. يلا لهون وبخلص الفيديو معنا. لا تنسوا تحطوا لنا like، واذا حبيتوني حطوا لي like، ما حبيتوني كمان حطوا لي حي الله اللي بدكم اياه على راحتكم. بشوفكم على خير وميت اهلا وسهلا فيكم. انا لي الشرف معرفتكم، والله معكم جميعا. الله يسعدكم يا رب.